السلام عليكم. في هذا الفيديو هذه ان شاء الله غنحاولوا نديروا لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3 ونبداو بلا كوريكسيون. اذا في ليكزيرسيس عطاونا ا بي سي ايتان تريونغل، نمشيو نديرو ان تريونغل، نحاولوا ننشئوا ديك لي دوني باش يبان لنا شنو كنديروا. مزيان، قالوا لنا اي هو الميليو تاع بي سي، اذا غنمشيو لبي سي ونحاول نقلبوا على الميليو. نقلبوا على الميليو غنمشي ناخذ واحد لا ديسونس اللي كبر، كتبان ليا كبر من الموين او ديال الدومي تاع الديسونس هذه هي هذه تقريبا. علاش؟ باش يتقاطعوا ليا دوك الاقواس اللي غندير، حيت الا خديتيها اصغر من الدومي تاع الديسونس هذه غادي تخرج لنا دوك الاقواس ما غاديش يتقاطعوا. مزيان، دونك هذه هي البوان اي. مزيان، قالوا لنا دي جي سون دو بوان دو بلان تيل كو، عطاونا ا دي يقال شنو؟ يقال بي سي. فين هي بي سي؟ هذه هي بي سي. قالوا لنا ايتيكال ا دي، دوكا نهز هاد الفيكتور هادي وغندي الاصل عند الاصل. دابا هنا هزيت الفيكتور، ها هو لوريجين، ها هو الاكستريميتي. غندي لوريجين تاع هاد بي سي عند لوريجين تاع هاد ا دي اللي هي ا. من اخر غنجيب هادي لهنا، من اخر غندير باراليلوغرام. من بعد غنمشي ناخذ هاد الديسونس عاوتاني هادي بي ا ولا ا بي بحال غنجيب عاوتاني لهنا. دونك دير هي هاد البوان هادي. مزيان، قالوا لنا عاوتاني ا جي يقال شنو؟ يقال 2 سور 3 شنو؟ ا سي. دوك غنمشي ل ا سي، غنمشي للفيكتور ا سي، غادي نديفيزيها سور 3 وغنهز الجات من جهه ا، نمشي نديفيزيها سور 3. دونك باش نديفيزيها سور 3 غادي نمشي ندير هنا واحد الطروات خفيف، غنمشي نديفيزي هادشي سور 3. مزيان، غنمشي لي هاد البوان مع هادي. دابا انا الهدف تاعي هو نديفيزي هاد اسي سور 3، انا ديفيزيت هادي سور 3. دابا اش غنهزو الثانيه من جهه ا، الاولى الثانيه غنمشي لهادي وغندير لها لا بروجيكسيون على اس. هادي بلا ما دير لا بروجيكسيون ما غادي تفيدنا في والو. دونك باش ندير هادي البروجيكسيون غنمشي نرسم باراليلوغرام. وغنمشي لهاد لا ديسونس هادي نجيبها لهنا. مزيان، شنو اخر باقي خصنا عاوتاني هاد باش نديها نص. الاخرى غتجي تقريبا في شي بلاصه هنايا، ما كتهمنيش فين جات صافي. اذا ها هي هاد الفيكتور من هنا حتى لهنا، هادي هي 2/3 اس، وهادي كتساوي ا جي. اذا جي راه كاين هنا. مزيان، شنو قالوا لنا من بعد؟ قالوا لنا سوا او، شنو هي او؟ هو لو بروجيتي دو جي، هو البروجيكسيون تاع جي سور بي سي باراليلمون ا بي. دونك بغيت من هاد الجي هادي غندير ليها لا بروجيكسيون على بي سي، غندير ليها لا بروجيكسيون هاد الجي هادي غندير ليها لا بروجيكسيون على بي سي باراليلمون مع ا بي. دونك غنمشي ناخذ هاد البوان هي الثالثه، خصني نمشي نرسم الرابعه هادي. من اخر غنرسم واحد الدروات كي باس بار جي ويكون باراليل مع ا بي، غادي تقاطع ليا مع بي سي في واحد البوان، هذيك هي البروجيكسيون تاع جي.
نسيت هادي شنو بقات لنا هادي هي هادي البوان ماشي هادي دونك انا رسمت واحد الدروات كي باس بار جي وباغاليل مع اب. اذا فين هو البروجيكسيون تاع جي على بي سي هي هاد البوان. اشنو سميتها تما قالوا لنا هي او. مزيان اذا نشوفوا الريبونس تاع البروميير كيستيون. اذا قالوا لنا نبداو بديك البارتي الاولى مونطرون كو نمونطريو بان جي او تيقال شنو تيقال 1 sur 3 اب. قالوا لنا مونطريو بان هاد جي او راه هي 1 على 3 اب. من اخر بحال مشينا باش كتلاحظوا راه هادشي تقريبا راه صحيح من هاد جي او هادي راه هي تولوت تاع اب. جي اي هي تولوت من اخر هادي ولا هادي ولا هادي. الا كتلاحظوا راه تقريبا متساويين ماشي تقريبا غادي يكونوا متساويين. دابا شنو غنديرو غادي نمونطريو هادشي اناليتيكمون بالمتجهات. مزيان تبعوا معايا غنمشي نطلق من هادي اون وحلوا معايا عقلكم عافاكم. غنمشي نطلق هادي ونبقى غادي توصل هادي اون جي او. هاد جي او الا بغيت ندوز من جي ل او السهله هي ندخل سي اون اوتيليزون شارل. دونك هنايا اون اوتيليزون غولاسيون شارل. لا غولاسيون شارل غنلقاو بان هي جي سي بلس شنو بلس سي او. مزيان نوصلو هنا وغنحبسو. دابا شنو هي جي سي؟ جي سي راه هي الثلث تاع جي سي من جي سي. من هادي غنجبدوها غنلقاو من هاديك غادي نلقاو بان جي سي شنو كتمثل هاد جي سي؟ جي سي هي الثلث هي 1 على 3 من اسي. نقدروا نجبدوها من هادي صافي. غتمشي لهنايا غادي تدخل سي باش تلقى سي جي. ولا لقيتي سي جي راه كتلقى جي سي. ولا راه باينه من هنا من جي لسي راه هي ثلث حيت قسمناها على 3 هي من اخر من جي لسي هي اسي مقسوم على 3. ها هي غير هنا خصك ترد البال للميم سونس. مزيان دونك راه عندنا جي سي. شنو بقى لنا دابا؟ بقات لنا ديك سي او. مزيان اعتبروا معايا فيكم قلنا شنو غنمشي نخدم هذيك. قلنا جي سي هي شنو هي 1 sur 3 شنو اس. مزيان قلنا تبعوا معايا اشنو هو البروجيكسيون تاع جي على بي سي. اذا قلنا لا بروجيكسيون تاع جي على شنو la projection تاع جي على بي سي parallèlement à AB. شنو هو البروجيكسيون؟ هو او. مزيان
اشنو هو غنمشي لكاع على هاد لي بوين اللي عندي في هادي وغنشوف لي بروجيكسيون على بي سي اون باراليل مع ابي. غنشوف عاوتاني لا بروجيكسيون تاع سي على بي سي باراليلمون ابي. اشنو هو البروجيكسيون تاع سي على بي سي؟ هي السينيت اصلا هي راه كاينه في بي سي. في هذه الحاله غنقولوا بان لو بوين سي اي ان بوين انفاريون. غنمشي نشوف البروجيكسيون تاع ا على بي سي باراليلمون مع ابي. اشنو هو البروجيكسيون تاع ا على بي سي باراليلمون مع ابي؟ هي بي. دونك البروجيكسيون تاع ا راه هو بي. alors d'après اش كتقول لي هاد البروبريتي هادي؟ d'après la propriété ou la propriété dash de conservation de coefficient de collinéarité des deux vecteurs. اش كتقول لي هاد البروبريتي؟ غنمشي لهاد العلاقه هادي، غادي نعوض كل بوين بالبروجيكسيون تاعها وغادي نحتفظ بالكويفيسيون. دوك غنلقاو شنو هو البروجيكسيون تاع جي؟ هو او. وشنو هو البروجيكسيون تاع سي؟ هو سي. غادي نحتفظوا بالكويفيسيون. شنو هو البروجيكسيون تاع ا؟ هو بي. وشنو هو البروجيكسيون تاع سي؟ هو سي. مزيان. دونك يلاه تبرمج دابا شنو يوقع. دابا لقينا هاد العلاقه هادي وعندنا هادي، غادي نمشيو نعوض جي سي وهنا راه جبت او سي غنمشي نعوضها. دونك اشنو؟ دونك جي او ايكال اشنو؟ ايكال جي سي. وشنو هي جي سي؟ هي 1 sur 3 اشنو؟ اس. هاهي بلوس سي او. سي او هنا شنو عندي انا؟ عندي او سي. عندي هنا سي او عندها او سي. انا شنو باغي هنا؟ باغي هنا او سي، باغي هنا سي او وهنا عندي او سي. اش غندير؟ دونك الا قلبت هادي غنقلب حتى هادي. دونك عطاتنا هي بلوس 1 sur 3. هنا دابا انا عندي سي او وهنا عندي او سي. انا باغي سي او دونك الا قلبتي هادي قلبتي هادي. دونك غتعطيني 1 sur 3 شنو؟ سي بي. عندي 1 sur 3 1 sur 3 غادي نفاكتوريزي بها. عطاتينا ا سي بلوس سي بي. وهادي دابري شال هي 1 sur 3 ا بي. من هنا لهنا دابري غولاسيون دو شال. دو حنا لقينا هادي. دونك جي او يتيكال 1 sur 3 ا بي. شنو هي البارتي الاخرى تاع لا كيسيون؟ مونطرون كو نحاولوا نمونطريو بان اي او ايكال شنو؟ 1 sur 6 بيس. بغينا نمونطريو بان اي او هي شنو؟ هي هاد بي سي مقسوم على 6. بغينا نمونطريو بان اي او ميم سونس اي او هي هاد بي سي سور 6. غنمشي نبدا من هادي ونحاول نوصل لهادي. اون اي او اي او
غنمشي ندخل سي. علاش؟ لان عندي هاد من هادي شنو هي السي او؟ الا قلبتي هادي غتعطينا هي 1 sur 3 شنو سي بي. نقدر نطوروا العلاقه الثالثه اللي لقينا. هادي راه هي هذا، غير قلبت الا قلبتي هادي قلبتي هادي، من الاخر الا قلبتي هادي تخرج المو، والا قلبتي هادي غتخرج المو وغادي تختزل بديك المو. دوك اش غندخل؟ غنمشي هنا ندخل سي. علاش سي؟ لان الا دخلت سي غادي نلقى سي او. دوك دابري شال هادي هي اي سي بلس سي او. مزيان. بغينا هاد الشيء ما تنساوش راه بغينا اون فونكسيون تاع بي سي. هنا عندنا اي، عندنا داك الاي هو الميليو تاع بي سي، عندنا اي هو الميليو تاع بي سي. دونك شحال غتكون كتساوي اي سي؟ اي سي اي سي هاد اي سي هادي غتكون كتساوي هي بي سي سور 2. اي سي غرد البال الميم سونس عافاك، اي سي هي بي سي سور 2، بمعنى اخر هي 1 sur 2 بس. علاش درتها اون فونكسيون تاع بي سي؟ لان عندي هنا بي سي بلس سي او. شنو هي سي او؟ هي 1 sur 3 اشنو سي بي. حنا باغيين هادشي اون فونكسيون تاع بي سي. دونك اش غندير؟ غنقلب هادي، وإلا قلبت هادي خرج واحد الموا. مزيان. عندي بي سي غادي نفاكتوريزي بها. شحال غيبقى لنا؟ غتبقى لنا 1 دومي موان 1 تيير. مزيان. دونك 1 في 3 هي 3 ناقص 1 في 2 اللي هي 2 على 2 في 3 اللي هي 6. هادشي كامل بي سي. 3 ناقص 1 3 ناقص 2 هي 1 على 6 بس. دونك اي او ايكال هادشي. هاهي 1 sur 6 بس. مزيان. غادي نمشيو ندوزو دابا لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 شنو قال لنا؟ قال لنا لا دروات بي دي. هاهي لا دروات بي دي. مالا لا دروات؟ قال لك اسيدي كوب ريسبكتيفمون على التوالي. دونك كوب او جي. فين هي او جي؟ هذه هي او جي، هذه هي لا دروات او جي. كوب او جي فاش؟ في واحد البوان. ها هي شنو سميتها؟ سميتها اف. وكوب لا دروات اسي هاد بي دي. كوب لا دروات اسي في واحد البوان سميتها كا. لا كيسيون هي montrons que BD مزيان. يلا عافاكم تبعوا معايا مزيان. عندنا هنايا عندنا ا دي ايكالا بي سي. ا دي ايكالا بي سي. ا دي ايكالا بي سي. دونك اش غنقول على هذا الرباعي؟ ا بي سي دي. هذا باراليلوغرام. باراليلوغرام اشنو كيمثلو هاد ا سي مع بي دي؟ لي دياغونال تاع هاد باراليلوغرام. لي دياغونال فين كيتقاطعوا في كا. دونك هاد الكا هادي راه غتكون هي الميليو. اش غتكون هي الميليو تاع شنو؟ تاع بي دي. وهاد الكا غتكون هي الميليو تاع اسي. هاد الكا غتكون هي الميليو تاع بي دي. علاش؟ لان هي البوان تاع الانترسيكسيون تاع لي دياغونال. دونك داك الكا راه هو السونتر تاع داك السونتر تاع الباراليلوغرام. دونك الكا راه كيمثل الميليو تاع اسي وكيمثل الميليو تاع بي دي. مزيان. هادي معلومه. دابا كيفاش غنلقاو بان بي دي ايكالا 6 فيكتور كا اف؟ يلا تابعوا معايا فيكم.
غنمشي هنا نخدم بواحد لا بروجيكسيون. غادي نخدم البروجيكسيون على بي دي اون باراليل مع الجي او. مزيان. اذا هنا اون كونسيدير نعتبر لا بروجيكسيون بي سور شنو هاد البي شنو هو لا بروجيكسيون على بي دي اون باراليل ولا باراليلمون اون باراليل افيك نديرو الجي او ولا سيدي بحال اون باراليل افيك جي او. مزيان. قلنا اش مونطرينا في لا كيسيون اللي قبل؟ مونطرينا بان اي او ايكال 1 سور 6 بي سي. قلنا اي او ايكال شنو؟ ايكال 1 سور 6 بي سي. يلا تبعوا معايا فيكم شنو غنديرو دابا في نظركم هنايا. اشنو كيمثل اي بالنسبه لك؟ واخا خليو داكشي. قلنا شنو اشنو كيمثل اي بالنسبه للبيسي؟ كيمثل الميليو. مزيان. دونك غتكون بي اي ايكال شنو؟ بي اي غتكون ايتيكال ان دومي نص تاع بيسي. مزيان. اي قلنا اشنو كيمثل كا بالنسبه لبي دي؟ كا شنو كيمثل بالنسبه لبي دي؟ هو الميليو. دونك كا بي كا غيكون لي تيغال شنو؟ بي كا غيكون لي تيغال هي النص تاع بي دي. مزيان. دونك قلنا هادشي. الور دابري من هاد جوج هادي من هادي وهادي d'après la réciproque du théorème de Thalès. قلنا شنو؟ مزيان. شوفوا معايا طاليس اش كيقول لنا. هاي عندنا هنا بي عندنا هنا عاوتاني عندنا هنا ميم الكويفيسيون ميم الفا. دونك غنمشي لهاديك البوان اللي ما كتعاودش. عندنا هنا بي عندنا بي كتعاود. دونك غادي تكون اي كا غادي يكون باراليل مع شنو؟ مع هذيك اللي ما كتعاودش مع السي دي. مزيان. وكي داير هنايا كي داير الجي او قبيله كيفاش لقينا او؟ راه هي لا بروجيكسيون تاع الجي على شنو؟ على بي سي باراليل مع ا بي. قلنا باراليل مع ا بي. اذا كي داير الجي او مع ا بي الجي او راه باراليل مع ا بي. دونك غادي تكون باراليل مع السي دي. علاش؟ لان السي دي و ا بي راه هذا باراليلوغرام. انا نعاود عندنا الجي او باراليل مع ا بي. علاش؟ لان قبيله فاش متنا او درنا لا بروجيكسيون على بي سي باراليل مع ا بي. هنا فين لقينا كيفاش رسمت هذا؟
دونك شنو عندنا جي او باراليل مع ا بي، وكي داير ا بي مع سي دي سون باراليل، دونك جي او غيكون باراليل مع سي دي. هادي بوحدها دابري الريسيبروك تاع طاليس، وهاد سي دي هذا غير معلومه زدت، سي دي راه باراليل مع جي او. علاش؟ لانني محتاج هنا الجي او. مزيان. مزيان، نرجعو دابا لهنا. دابا غنمشي نخدم بهاد لا بروجيكسيون، لا بروجيكسيون على بي دي اون باراليل مع جي او. اون دابا غنمشي لهاد لي بوين كلهم غندير لهم لا بروجيكسيون تاعهم. مزيان، اشنو هو لا بروجيكسيون تاع اي على بي دي اون باراليل مع جي او؟ اشنو هو لا بروجيكسيون تاع اي على هاد لا دروات هادي اون باراليل مع جي او؟ كيدير هاد جي او مع كيدير جي او مع ايكا، جي او مع ايكا كي دايرين؟ واخا نمشي نمثل هادشي باش يبان لكم. هنا دابا هادشي اللي طرت عليه شنو بينت منه؟ بينت بان دابري ريسيبروك غيكون ايكا باراليل مع سي دي، والسي دي راه باراليل مع جي او. دونك كيفاش غيكون ايكا مع جي او؟ ايكا مع جي او كيفاش غيكونوا؟ غيكونوا باراليل. هادشي هو اللي مونطريت هنايا. مزيان، اذا شنو هو لا بروجيكسيون؟ لا بروجيكسيون تاع اي، لا بروجيكسيون تاع اي على بي دي اون باراليل مع جي او هو كا. مزيان، غنمشيو دابا لا بروجيكسيون تاع او. لا بروجيكسيون تاع او سور بي دي اون باراليل مع جي او. شنو هو لا بروجيكسيون تاع او على بي دي؟ هو اف. شنو بقى لنا هنا؟ غنمشي ندير دابا لا بروجيكسيون تاع بي. لا بروجيكسيون تاع بي سور بي دي اون باراليل مع جي او. لا بروجيكسيون تاع بي على بي دي راه هي اصلا كاينه في بي دي، دونك لا بروجيكسيون تاع بي هي بي. دابا غنشوفوا لا بروجيكسيون تاع سي. لا بروجيكسيون تاع سي سور بي دي اون باراليل مع جي او. شنو هو لا بروجيكسيون تاع سي على بي دي اون باراليل مع جي او؟ هي دي. alors d'après propriété de conservation du coefficient de collinéarité de deux vecteurs, نجد أن on trouve que اشنو غندير؟ غنمشي لهاد العلاقه هادي، كل وحده غادي نعوضها بالبروجيكسيون تاعها وغادي نحطها بالكويفيسيون. دونك اول حاجه نحطها بالكويفيسيون ها هو، وكل بوا غادي نعوضها بالبروجيكسيون تاعها. اشنو هو البروجيكسيون تاع اي؟ هو كا. اشنو هو البروجيكسيون تاع او؟ هو اف. اشنو هو حفظنا بالكويفيسيون. اشنو هو البروجيكسيون تاع بي؟ هو بي. واشنو هو البروجيكسيون تاع سي؟ هو دي. نشوف شنو قالوا لنا مونطري. الوغ شنو دو بغيت انا بي دي، دونك بي دي بغيت انا هنا بي، دونك هاد 6 غندير هاد جي هنا كانت مقسومه، ملي غتمشي لجي غتولي مضروبه، غتولي هي 6 كا اف. وهادشي اللي قالوا لنا مونطريو في لا كيسيون. والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.